عارف الزاوية دي هتبقى عاملة ازاي، بس قشطة بيس. غالبا فلوج النهاردة هيبقى عن هوريكم حاجات كتير في اليونان. هوريكم الشوبينج في اليونان لما بروح اشتري مثلا الأكل. هوريكم حاجات كتير قوي، هوريكم ممكن الشارع واحنا رايحين الجيم. غالبا هوريكم تفاصيل حياتي مثلا او يومي بيبقى ماشي ازاي في اليونان. غالبا معظم التصويره والفوتج هتبقى هاند زي ما انا ماسكها كده، عشان انا ما عنديش حد، ما عنديش كاميرا مان لسه، ولسه المايك اللي لسه طالبه ما وصلش. فبيس استنوني النهارده باذن الله، هيبقى اول فلوج لينا. دايلي داي، يوم عادي. بس بتفاصيله بقى، مش طبخ وكده، تفاصيل اليوم كله. بيس اوت. غالبا دي البلكونه عندي. انا عايز اوريكم الجو عامل ازاي، فاهمني؟ قبل ما ننزل درجه الحراره هنا في سالونيك او في الغرب عموما، او مثلا في النورث بتبقى ساعه فشخ. ده غالبا الفيو بتاعي، تمام. ده فيو البلكونه بتاعي، تمام. باركينج، دي السما، وده الفيو عموما. دي البلكونه بتاعتي، وده الاوضه الثانيه هنا. غالبا ده جو النهارده، فمفيش حد يتوقع ان الجو هنا شمس وبتاع. الشتاء هنا بيجي بدري، فغالبا هنتقله مساء الفل. مش عارف الصورة كده جايباني ولا لا، بس غالبا ده المود. حتة سيلفر كده جامدة. أظن إن أنا جاهز. بري ميل، تمام. هوريكم كده الشارع أو السوبر ماركت. أظن إن أنا استنى أوريكم الأوتفيت. طبعا الأوتفيت الجامد، all in black. حتى السوكس بلاك، كله بلاك. غالبا دي براند جديدة مفضلة بالنسبة لي، تمام. فغالبا احنا هنتجه دلوقتي، يلا بينا. حاسس ان الاوتو فوكس في الكاميرا هنا مش اجمد حاجة في الفيديو، بس هو المواصفات بتقول ان الاوتو فوكس في الكاميرا دي المفروض يبقى جامد يعني، بس I don't know. البطوطة اهي، الموتوسيكل بتاعي مركون، حاجة سفيسة كده. ده الشارع. حاسس ان كاميرا الايفون تغطي على كاميرا العادية، بس انا غالبا هستخدم الاتنين عشان احسن كواليتي للفلوج يعني. بس انا يعني بفضل كاميرا الايفون، بس للاسف انا ما عنديش اي مساحه وكده. احنا ماشيين في الشارع اهو، رايحين السوبر ماركت نشوف الدنيا فيها ايه. طبعا ما فيش اي شمس هنا، الشمس يا دوبك بتطلع بالعافيه. بس طبعا الاجواء هنا بتبتدي في الشتاء طبعا غير اجواء الصيف. الاجواء هنا في الشتاء اصعب شويه من ناحيه اللايف ستايل وكده، بتحس الموضوع كئيب اكتر. بس لو تعرف ناس او انت عايش مع عيلتك هنا فالموضوع مش بيبقى كئيب، بس طبعا لو انت عايش لوحدك الموضوع بيبقى كئيب. لو انت مغترب او كده ومعاك ناس في السكن الموضوع مش بيبقى كئيب، بس انت برضو لو عايش لوحدك ومعاكش حد الموضوع بيبقى كئيب، بالذات في اليونان. الدنيا مش ألذ حاجة وأحسن حاجة في موضوع المعيشة لو أنت مش يوناني يعني. داخلين على السوبر ماركت، بس أنا لازم أسألهم برضو هل إن ينفع أصور جوه السوبر ماركت ولا لأ، عشان ما يحصلش مشاكل. فهسأل كده وأقول لكم. أنا مش هجيب اسم السوبر ماركت، قالوا لي لأ ما ينفعش إن أنا أصور الفلوج. فأنا المفروض إن أنا أسأل قبل ما أخش أصور في أي حتة، عشان هنا أنت فاهم ممكن يكلموا البوليس في اي وقت. لان هنا اوروبا مش امريكا. مفيش حريه راي يعني زي في امريكا وكده. فاحنا مش عايزين مشاكل. فاول سوبر ماركت قال لي لا ما ينفعش اصور، عشان مش عارف، هي قالت ما ينفعش اصور، وانا بصراحه مش عايز اجادل، مش ناقص صداع. بس فبيس والله انا احس ان انا داخل اسرع يا جدعان، انا مش داخل السوبر ماركت اصور يعني. موضوع مريب يعني، بجد موضوع مريب قوي.
بصوا بقى غالبا دي شنطة السوبر ماركت. نخش على البيض على طول. مين البيض معاك؟ الله يخليك. الأجهزة المنزلية عاملة ازاي؟ اوعى بقى الأرقام والحركات والدنيا. Ask you about can I have like 1 kilo of chicken breast? This one? This. Yeah. 1 kilo? Yeah, and cut it each 250 grams alone. دي اللحمة يا اسطى، خش علينا بقى اللحمة تظبط الدنيا. غالبا انا بحزنك لو انت عامل دايت في اللقطة دي، فده الايس كريم. طيب يا جدعان، احنا العالم بيرفرف ورايا. جبنا الحاجات من السوبر ماركت ودلوقتي هنروح البيت بقى وكده. غالبا الفوتج الجاية هتبقى على الجيم. فبيس اوت، احلى مسا عليكم. هو هنا طبعا محمد الشعراوي طبعا داخل يثبت اداؤه في السكوات، مع ان انا في السكوات يعني بفرفر زي ما انتوا هتشوفوني كده. يعني لو 120 كيلو مثلا او 130 كيلو، ان احنا البي ار وصلنا 180 و200 كيلو. بس مش عارف ايه مالي اليومين دول. غالبا اللو كارب واللو بروتين بيأثر معاك في التمرين. فغالبا انا هنا داخل سكواد 15 12 10 8 كالعادة. بالنسبة لي بحب ألعب ويك فيلير وبحب ألعب ويك انتنسيتي، فعلى حسب انت تمرينك انت بتفضله ايه يعني، فاهمني؟ فما بين الاتنين انت بتختار، انت بتحب الفيلير ولا بتحب الانتنسيتي ولا بتحب الايجو ليفتنج ولا بتحب الليفتنج. في 9000 طريقة تلعب بيها سكوات، كل واحد على حسب اللي بيفضله. غالبا بعد تمرينة الرجل دي انا رجلي اصلا يعني مش حاسس بيها بقى يومين، فربنا يعين يعني. مش عارف امشي اصلا في البيت. فغالبا ده سكوات بار حر. لو انت مبتدئ ما انصحكش ان انت تبدا ابدا مثلا بالماشين. بحب اخش مكبس برضو على طول. في السبليت اللي انا بلعبها مكبس بيبقى من، هو انا بدات غالبا ليج اكستنشن بس ما حطيتوش يعني في الفريم معانا. لان احس ان الليج اكستنشن يعني مش لازم ان يطلع الفريم في الاول، او مثلا مش حاسس ان هو ليه لازمه اصلا. الليج اكستنشن بحس ان هو ورم اب، مش بحسها ان هي يعني حاجه جامده قوي في تمرينة الرجل. بحس ان مثلا السكواد او المكبس بيبقى ليهم مثلا فعاليه اكتر. الليج اكستنشن بحسه ورم اب عموما، يعني ايا كان الوزن اللي انت بتلعب بيه. فانا مش بحس بالليج اكستنشن زي ما بحس بالسكوات مثلا او بالمكبس. حاولوا تستمتعوا بالورك اوت ده
شباب، احنا رجعنا البيت حاليا. عايز اتكلم معاكم 5 دقايق. اي حد حاليا بيمر بوقت صعب او بيمر بحاجات صعبة في حياته. كلنا بنمر بحاجات صعبة في حياتنا. انا عارف ومقدر قد ايه انت كل يوم بتصحى الصبح وبتسعى. انا مقدر قد ايه كراجل قد ايه المسؤولية علينا وقد ايه المفروض اللي احنا نعمله. عايزك تقرب من ربنا أوي، عايزك متيأس، عايزك كل يوم الصبح لما تصحى تحمد ربنا على النفس اللي انت بتتنفسه وسيبها على الله دايما. حتى لو انت داخل تنام بالليل متقلقش. انا مش جاي من عيلة غنية او حد يفكر ان انا مثلا جيت من عيلة غنية وكده وهما اللي ادوني كل الحاجات دي. الناس اللي تعرفني من زمان اوي عارفة ان انا كنت مجرد يعني شاب نفسه في يوم من الايام ان هو يقف على مسرح او ينافس او يحضر. حاليا انا مش شايف ان البودي بيلدينج او الفتنس او المجال اللي انا فيه حاليا ده انا مستني منه مقابل. انا بعمل الحاجه دي عشان انا بحبها جانب شغلي زي هوايه. لو ربنا كرم يوم في الايام وصلنا لحاجه والحمد لله هبقى فخور جدا ومبسوط. بس كل يوم الجيم الحاجه الوحيده اللي بتخليك منضبط، بتعلمك قد ايه تنضبط في حياتك، بتعلمك قد ايه يعني. لو انا بفضل ربنا يعني ما كنتش بروح الجيم ما كنتش وصلت اللي انا وصلت له حاليا، من انضباط نفسي، من سلام نفسي، من صحه كويسه الحمد لله يعني. فانا عايزك تبقى فخور لو انت بتروح الجيم كل يوم تصحى. مش لازم ان انت تبقى اقوى حد، مش لازم تبقى ان انت احسن جسم. محدش اتولد فينا جاهز او محدش اتولد فينا احسن حد. انت اللي بتطور من نفسك. اهم حاجه طموحك اللي انت الحاجه اللي انت بتحبها ما ينتصرش من الناس اللي حواليك. تصحى كل يوم الصبح هو ده اللي في دماغك. ده اللي حواليك طبعا حاول ان انت تنعزل من الناس اللي حواليك. حاول ان انت تحط الناس حواليك عندهم نفس اهدافك او نفس تفكيرك. لو ما عندهمش انعزل. دي احسن طريقه ان انت ممكن توصل لاي هدف في حياتك. قرب من ربنا، انعزل، صلي، اهتم بصحتك. هتلاقي نفسك في حياتك ربنا بيرزقك ان انت بتنجح. انا عارف ان انا مش احسن حد بس انا بحاول على قد ما اقدر كل يوم. فكلنا معاك، كلنا في ظهرك، كلنا عارفين المسؤوليات. هو ده اللي انا حابب اقوله في ال5 دقايق دول. وهروح الجيم النهارده، عندنا تمرين تريك هنشوف اللي هيحصل. يلا كنا معانا ومعاك. السلام عليكم.